لكم كلشي مزيان. 100,000 مرحبا و100,000 مرحبا بمي حليمه وانتصار واختي فاطمه. 100,000 مرحبا والله العظيم الا بلاتي تجمع الحباب. تحياتي لك اختي رايا ودي اختي فاطمه. وكما كبير هذا جاو ياخذوا كسيوه البوكوسه الصغيره. الله يحفظك لاله حجيبه. حجيبه النهار ما عندكش الصراحه حجيبه كاع. ما عندهاش. اش دابا جواد دار معنا فلطاسه. عرفتي جيتي على غفله اخويا الحسن ما كعلمتيني غادي نجيب لها حوايج صراحه الله ياك ما بعدا. خلات في بلاش. هادشي دابا هو وعدك عمي جواد. اللي ما شفناك من جديد والله الا توحشناك صراحه الله يرحم والدينا السي جواد. 100,000 مرحبا مره واحده اخرى. والله الا نورتوا لنا المحل نهار كبير. الله يكبر بك الله يكبر بك الله يكبر بك. والحمد لله الوالدان الناس اللي يديو الناس زرو ديما تيبقاو خوت الحمد لله والله وحدات. ولدي ديما وليداتنا والله يرضي عليهم والله يسهل امورهم وراهم عزاز وغاليين. ورحنا عند جواد ولدي في المحل ورحنا جبنا حجيبه نسيو شي حويجات. ساعه مسكينه جاوها شي ناقص شي كبير عليها شي. ماشي مشكل دابا بغينا نشريو لك حجيبه بالمناسبه ديال العيد الكبير وهذا. ان شاء الله يا ولكن وغادي ماشي مشكل ماشي ما مشكل. تقوليش ما عنديش الزهر. لا غادي نجيب لها ان شاء الله الخطره الجايه غادي نجيب لها حوايجه. والزهر عند الله ان شاء الله. ان شاء الله يا ابتداء من هذا النهار حاجبه عندي اصغر كليانه اول كليانه غادي تكون عندي بفضل الله. هادشي شنو كاين. ومعنا حتى بالصدفه تلاقينا بالاخت فاطمه والبنيه ديالها والوليد ديالها. المتابعين ديال خويا جواد. أي أكيد. لاباس عليكم سبناكم كاملين تكونوا بخير امين على خير وعشركم مبروكه. صراحه جواد راه عنده داك الشيء متخون ياك. والله لا داك الشيء هو رقم واحد في راسه. الله يحفظك الله يحفظك اختي فاطمه الله يكبر بك. بالله الله والله يجيب الخير ان شاء الله والله يسهل عليكم. امين. وامي حليمه حتى هي معنا الله يرحم والدينا يا ربي الله في العمر ديالها يا امين ربي. امين الله يسهل عليكم والله يلحقكم فين تتمناو كاملين ان شاء الله. امين. ورحنا وليداتنا الصهدره ما خلاش فينا قضيه شويه قاصحه الواحد. ايوا شي يدير واحد راه دير عاد جواد الكلمه ومع ذلك الجو قاصح الصراحه. والله يجعل ربي يبرد علينا ولدي وكل وقت والوقت ديالها. هذا هو اللي كاين داكشي اللي كاين. الله يرضي عليكم. بس جواد تجينا بالجديد اخويا. 100,000 مرحبا الكليون ديالنا. 100,000 مرحبا راه دخلنا الجديد. كاين الجديد. مرحبا بكم بوتيك جواد. وراه كما وعدناكم حطينا لاشين ديالنا اللي سميتها بوتيك جواد. بوتيك جواد. واللي النمره ديالنا 06 67 43 60 36. هذه النمره ديال الواتساب. اللي بغى شي حاجه يتواصل معنا. 100,000 مرحبا. الله يحفظك. وديما الجديد بقى تحطوا لهم ستاتي وهذا ودير شي باج فيسبوك. مع زيار ديال الوقت وديال السبان مع 11 ما تيبقالناش الوقت. ولكن 100,000 مرحبا. حنا نحاولوا نجتهدوا من اجل الكليان ديالنا. الله يحفظك. ونخليكم مع واحد الاطلاله خفيفه. ويا حسن غادي تعاون معنا في واحد الاطلاله خفيفه. مرحبا باش نقربوكم للبوتيك ديالنا. مرحبا السي جواد مرحبا. نتوما كما كتشوفوا تبارك الله السي جواد كاين شكيلات وانواع. وانتصار حتى هي راه كتقلب هنا اختي انتصار. هذيك النهار ديت قميجه وبزاف ديال المتتبعين عجباتهم وتموالين الدار عجباتهم. ودابا قلت بحكم جيت اري نبدل نزيد شي وحيده مع عند خي جواد. مره اخرى كنت بديت هذا اللوين هذا الحسن اللي كنتو شريتوه ليتو كادو. ودابا قلت غادي ندير اللوين يا اما الموفمون نبدل عاوتاني. الله يعطيك الصحه ديال انتصار وصافي. وغنضرب واحد الطليله انايا عند اخ جواد. وان شاء الله يربي جواد راه صديق العائله وتبارك الله كما قالت الاخت فاطمه راه هو الاول في ازرو من ناحيه الاجتهاد والكاليتي والثمن. ثم تبارك الله. النمره دابا راه عطاها لكم على المباشر. حنا راه جينا غير بالصدفه وصافي. جينا على لاله حجيبه ما لقيناش داكشي اللي بغينا. مي ما تيهمش الامر حيت خويا جواد تيجيب غير اللي لاج كبار. ولكن سي نورمال عادي ماشي مشكل. ياك حجيبه عادي. الحاجه اللي غنسول فاطمه فين وصلتي مع راشين ديالك فاطمه كي غادا الامور. شويه بشويه. انا اختي فاطمه راشين ديالك على المباشر. انتقادات راه لا اله الا الله. عادي ماشي مشكل ماشي أيوا مشكل. بنتي ماشي مشكل. تيهمش الامر اختي فاطمه عادي ماشي مشكل. الا ما كانوش الانتقادات ما كاينش النجاح اكيد. النجاح مربوطه فاطمه بالانتقادات. ما خصكيش ضروري ما تينتقد الفنان الا راكي غادي في واحد السكه اللي هي باش تعرفي صحيحه. راسك غاديه في الطريق الصحيح تكون الانتقادات ضروري. غادي انت الاخت راه عندها قناه هي نسميوها الله يا ودي. شنو سميت القناه ديالك اختي؟ عائله تي في. خالتي حليمه قلتي قلتيها. الله يرحمك عليك. الله يا ودي. واذكرها للبنتي. عائله تي في. العائله تي في. مرحبا اختي مرحبا اختي فاطمه القناه ديالك. انا حفيظ فاطمه تي في. حفيظ فاطمه صحيتو لي السميه ديال كشيكيت. اي ماشي مشكل ماشي مشكل على الله الدين. يسلمكم يا بنتي. الله يشدك الله الصحه. يبعد عليكم امين امين يا ربي امين امين. الله يخليكم ديما الفوق. الله يحفظك اختي فاطمه. الله يرحم الوالدين بكم الحمد لله. وحنا الناس زازرونا سيدي يدي في هذه المنطقه كانت حان اخرين هنا عندنا ذكريات. سي جواد
سلم لي على موين الدار ديالنا اخويا. 100,000 مرحبا، ونذكركم بلاشين بوتيك جواد، واللي خصاتو شي حاجه الواتساب كاين تما، و100,000 مرحبا. وما تنساوش تابوناو وتشجعوا القناه ان شاء الله. وبقاو مع السي جواد، مازال غادي يعطيكم غادي شي حوايج نكمل كاين معكم مزوين. ونوريكم تويجيات واو. يلاه وصلوا دابا عاد تحطات سلعه جديده، غادي نوريكم لي زارتيكل كاملين، واللي واو. خصاتو شي حاجه تواصل معايا في الواتساب. هذا الفيديو غنكملوا معك ان شاء الله يا ربي، انا نتفرج فيه في اليوتيوب. تبارك الله عليكم. سلامة. قلنا لكم الجديد، قلنا لكم كاين، وقلنا لكم غادي نحلوه، ودابا الجديد حطيناه وغادي نشاركوه معكم. و100,000 مرحبا. خليكم معايا تشوفوا الموديلات كاملين، ونزيدكم واحد الحاجه، حاولوا تتبعوا الفيديو حتى الاخر حيت كاين مفاجات واعره. نبداو على بركه الله. كاين هاد الكسيوه هادي ناضيه، تويب ديال الوقت، تويب صيفي بارد. لي كولور ديالها هما هادو، فيها هاد الغولد فوشي هذا، فيها هاد البلوسيال هذا، فيها الباج، فيها الموف، فيها البلوسيال فونسي شويه، وفيها البلو. نمشيو لتويشه واحده اخرى على بركه الله. كاين هاد التريولات هادو كيتلبسوا واسعين فاضين، التيسي ديالهم بارد، ولي طاي فيهم ستوندار. لي كولور اللي فيهم هما هادو، نوار، هاد الفيغ هذا، صومون، زيتي، موطاج. كاين الجديد، كاين الجديد ديال بصح. كاين عاوتاني لي جوب بحال هكا، هما جايين ترونسبارون ولكن فيهم دوبلور لتحت خفاف. سنحاول نقرب لكم باش تشوفوا التيسي ديالهم كيفاش داير. لي كولور فيهم دو كولور، لي طاي ستوندار. خليكم معايا. كاين الجديد وكاين تويشيات ناضيين، وكاين مفاجاه في الاخر ديال الفيديو اخر ما كاين. واش راكم مبروكه، وباش ما تمنيتوش ان شاء الله وبالصحه والسلامه وراحه البال. كاين هاد الكسيوه هادي حتى هي التيسي ديالها خفيف بزاف. لي كولور فيها هاد الغوز هذا، وفيها النوار، وفيها البلو ماري، ولو بلون. كاين هاد الكسيوه هادي تويب حتى هي مبرد ناضيه، فيها هاد لاسبرو. لي كولور ديالها هما هادو، نوار، كاشيري، والمارون، والموف. كسيوات صراحه الله الهبال، سلعه ناضيه عند بوتيك جواد. 100,000 مرحبا. كاين هاد الكسيوه هادي طويله، نحاول نقرب لكم باش يكون كلشي واضح وباين. وكاين هاد لاكولور هذا، روعه اخر ما غنات ام كلثوم. شنو غادي نوريك اخر؟ كاين هاد الكسيوه هادي حتى هي الفوقاني، التويب ديالها التيسي ديالها الفوقاني جاي ترونسبارون، وفيها الدوبلور ديالها رائعه في اللبسه ديالها. تستسلمي لرؤيتها. لي كولور ديالها فيها دو كولور، فيها لا كولور هذا، وفيها هذا. سليعه صداع الراس، اللي بغى يعيد ديال بصح ما عليه غير بوتيك جواد. لا كولور الاخر هو هذا. ودابا نمشيو للموديل الاخر. شنو نعطيكم بزاف ديال الكليان تيسولوني على كسيوات ديال الجين كرون طاي، تيبداو من 44 حتى 52. هما هادو، راه الاشاره ديالكم. تويب واخا تنقول جين، تويب ديالها نازل بزاف، تويب خفيف ونازل. هذا موديل اخر ديال الكسوه، تيسي ناضي، الفصاله ناضيه، اللوينات اخر ما كاين. كاشيري، هاد الفيغ هذا، والنوار، والمونطاغ.
هذا موديل اخر. طويل كيما ديما، لا كاليتي كاينه، ولي كولور ولي طاي. كاين شي حاجه ستوندار، كاين شي حاجه كتبدا من 38 حتى 48. هذه لي طاي فيها من 38 حتى 46. سيال الكاشيري فقط. خليكم معنا في الجديد. اخر المستجدات بوتيك جواد، 100,000 مرحبا. اللي خاصاتو شي حاجه ولا اللي عجباتو شي حاجه يسكرينيها، الواتساب كاين لتحت. 100,000 مرحبا، نجاوبكم على لي بري، على لي طاي، الحاجه واش كاينه ولا ما كايناش، لي كولور اللي فيها. 100,000 مرحبا. هذا الجديد ديال عيد الاضحى. 100,000 مرحبا. بغيت الناس يذبحوا ويضربوا الشوايه ويخرجوا يتبرعوا ليا برا. شنو غادي نعطيكم؟ كاين هاد الكسيوه ديال ديور، نفس لاكوب ولكن مع ميكيات. وكاين عندنا هاد لي كاب ديال ديور، هاد لا كولور هذا، فيه هاد الصومو هذا، البوسيال والنواغ. روعه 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 في اللبسه، روعه. خليكم معنا، كاين ما يتشاف. وكاينه حتى هاد الكسيوه هادي، لي فلور، باندا. تنعتذر بعدا ما لبسناش هاد الخطره الموديل اللي مانكان باش يبانو كثر. علاش؟ حيت الضغط ديال الخدمه والضغط ديال الوقت، داكشي باش. خليكم معنا. كاين سيال، صومون، موطارد، نوار والباج. مشيات ناضيين كسيوات واعرين. كاين ما يتشاف عند بوتيك جواد. 100,000 مرحبا. خليكم معنا. وكاين هذا الموديل هذا، البلو. هادي كتجي قصيره ولا طويله؟ هذه كتجي قصيره، كتلبس قصيره، وفيها البلو رويال وفيها النواغ. هذه اختي شيماء كتجي قصيره، ما كتجيش طويله بزاف. بحكم كثرنا عليكم مع المزوق ولي كولور، نعطيكم دابا السامبل. هادي زوينه. كاينه هذه رائعه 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 في اللبسه ديالها. لي مونج ديالها كتجي بحال هذا الشكل هذا، لا كولور لورانج، وكاين المارون، وكاين هذا الفيغ او، وكاين هذا لورانج هذا، وكاين هذا الخضر. هادي كتلبس مع سنادلات. تلبس مع سنيدلا، كتجي من تحت الركبه ماشي من فوق الركبه. شيماء اش غنقول لك، في اللبسه روعه. انا شفتها من البوسه، روعه روعه روعه. وكاين هاد الكسيوه هادي ديال الشبيكه، جايه ترونسبارون، ولكن كاين دوبلور. جا الدوبلور ديالها كاين كيوصل. الدوبلور ديالها كيوصل حتى للركبه، وهذه كتجي من تحت الركبه. واحد شويه غادي دونك نوريكم كتجي حتى طويلة. القصيره ديالها. القصيره ديالها من فوق الركبه. كولور واحد فيها النوار فقط. رجعوا المحبوبة الجماهير. هادي زوينه. سامبل فيها باندا، توب كريب، طول حتى الموليات. لا كولور مارون، موف، كاشيري فونسي والباج. وكاين فيها لوينات واحد اخرين. هادي كتجي مبرده. ناضيه. هاد الكسيوه ديال التيتيزات اللي تيسولوني على القصير، وكول باطون. ناضيه روعه. هادي راه بحالها ملبوسه في هادي كتنسيك في كوفيد 19. هادي تتنسي الكوفيد واش كان ولا ما كانش ولا شي حاجه. كاين فيها الباج، كاين فيها السيال، كاين فيها البلو، وكاين فيها هاد الفيغ. زوينه. نار يا حبيبي نار. كسيوات كي دايرين، كويشيات ناضين. كاين الموطارد، كاين هاد الغوز، زوينه. كاين الفيغ او، مارون، وريهم لي الدين كي كيجي. الموف. لي مونج كيجيو بهذا الشكل هذا، في هاد الباندا هادي
وفيها هاد الحزام. كيجيو مسدودين. المهم وجاي فيها هاد الكوستوميج كسيوه مختلفه على الكساوي كاملين، وفيها هاد الكري هذا. ناضيه. شنو غادي نزيد نوريكم. وكاين هاد الكسيوه هادي حتى هي شيماء كتجي حد الركبه. فيها هاد لاكولور هذا بسميطه. السميطه ديالها مختلفه شويه. وكاين هاد لاكولور هذا، تتقول لنا اللوينات اللي في السميطات. وكاين هذا لاكولور اللي في السمطه. لاكولور اللي في السمطه داير لهم كل واحد هو هذا باش يمشي مع كلشي. كاين حتى الماغون. فهمتي. وكاين الكاشيري وكاين النوار. هاد النوار زوين. لوين ناضي موديل زوين رائع في اللبسه ديالو. الموديل اللي غادي نوريهم ماشي ما دابا ديجا ما خدمنا فيه وعاودنا حيت طلبوه بزاف. هو هذا كيجي بهذا الشكل هذا، اللور ديالها بهكا بهذا الحزام. الثوب ديالها ديما مبرد، كريب كتجي قصيره في بزاف، القدام. كريب خفيف بزاف، وفيها جياب راه ما باينينش بهذا الشكل هذا. شتا وفيها هاد لاكولور هذا، فيها الزيتي، فيها الباج، فيها البلو رويال، فيها لورانج، فيها البلو ماري نوار. والنوار. زوينه. موديلات شيماء راكي عارفه جواد فاش يبغي يخدم وتيبغي يدخل الجديد راه ما يتيقد عليه حتى حد من غير الله سبحانه وتعالى، يلا اللهم يسر. حيت تيبغي يخدم. حيت كيبغي يخدم. دابا غادي نوريكم جيلبات بحكم واشكم كما قلنا مبروكه والعيد ان شاء الله الاضحى على الابواب. غادي نوريكم جليلبات خفاف ديال الخيط مبردين تيستي ناضي. صافي. الثمن عرفتي الا قلت الثمن كلشي غادي يجي تيجري ما غيبقى فيها والو. غنخليو كما قلنا الثمن مفاجاه، تيجيو الكليان للمحل وغادي يسمعوا الثمن ولا على الخاص. 100,000 مرحبا. فيها هاد لاكولور هذا، فيها هاد لاكولور هذا وهاد الزواقه. فيها الموف زوينه. واي زواقه شفتوها راه كاينين فيها لي كولور ديالها ولي طاي. اي زواقه شفتوها كاين لي كولور ديالها ولي طاي. لي طاي كبار صغار، لي طاي من الاس حتى ل 5 اكس ال، حتى ل 5 اكس ال. هادي زوينه. الفصاله ديالها ما نعاودلكمش كيفاش دايره، فصاله ماشي عاديه. هادي هي الجلابه اللي كتلبسيها وكتربي عليها الكبده مع اللبسه. خاصك تقول لهم بلي راه وحده فيها الحجيرات، وحده كتكون فيها. ها هي مرحبا. كاين هذا، شوفوا ركزوا لي على العقيق. بهذا الشكل. كاين بهذا الشكل هذا، وكاين المهمات اللي يخليهم لينا بهذا الشكل. تيبغيو شي حاجه سامبل بحال هذا الشكل هذا. هاد اللوين خطير. الوينات تيشجعوا على الحياه اختي شيماء. الوينات تيشجعوا على الحياه. بيني لهم اختي ديك العقيق، بيني لهم تدير. باين. كاين ما يتشاف عند بوتيك جواد. 100,000 مرحبا. سلعه والله العظيم ما لقيناش فين نديروها في المحل وحاطينها لتحت، مازال ما جبدناهاش. كاين الجديد. بس خطير. هادي كتجي سامبل كتجي زوينه. زواقات واحد اخرين مازال ما وريناهم لكم. انت هما دوش زواقات واحد اخرين ولي طاي مازال ما شفتوهمش. كما قلنا الوقت ما تيخلي لنا والو. وكاين حتى هذا الموديل هذا ديال الكسوه اللي هو رائع. كولور واحد كيجي فيها لي طاي من 38 حتى ل 52، من 38 حتى ل 52. كاينه هذه ديال السمطه، هذه طلبوها لنا الكليان بزاف وعاودناها. كلشي من اجل الطلب ديال الكليان. كاين فيها الموف، وكاين فيها هذا القهوي هذا، وكاين فيها هذا الفيغ محبوب الجماهير. روعه ديالها في اللبسه ديالها. هاكاك. كاين هاد الكسيوه هادي سميطه وفيها ديك الصديفه بداك الشكل، تويب كريب نازل مبرده.
رائعه في اللبسه. لاكوب خطيره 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 خطيره. فيها نوار، فيها هاد الباج هذا. بقيت توريهم مزيان شيماء، بقيت راه كندوز دوزت بغينا نقربوا المسافه للكليون ديالنا. البوتيك ديالنا بغيتو يكون حدا اي دار. مطارد فيغ اورانج. الاورانج. وكاين هاد الكسيوه هادي سامبل، المحبين ديال السامبل راه ما تنساوهمش. السميطه كما كتشاهدوا، الفصاله واو، ماشي زوينه واو. فاش نقولوا واو يعني اخر ما كاين. لي كولور فيها هاد لا كولور هذا اللي هو خضر، وفيها هاد المطارد هذا، وفيها هاد الباج. خليكم معنا ما تمشيو فين. الناس ديال السامبل باش ما يبقاش فيهم الحال، غنوريهم 3 ديال الموديلات متابعين سامبل. كاين هذا الموديل هذا اللي جاي هذا الباندا بهذا الشكل هكا وبهاد التضيفات، يعني شي حاجه مختلفه على اي موديل اللي وريتكم، مختلف على الموديل الاخر تماما. لي طاي من 38 حتى 48. في هذا البيستاج هذا، وفيها النواغ، 3 د اللوينات لي طاي من 38 حتى 48. الموديل انا شخصيا تيعجبني بزاف، اختي شيماء. فيها هاد الكاشيري كتجي كل موديل بي. سميطه كولبي، ظهير فيها التويشه هابطه من هنا، سميطه بنفس الكولور ديال التو. بنفس لاكولا. اي سمطه اي كسيوه شفتوا السميطه ديالها بنفس لاكولا. باش شفتوا الموديل مزيان. كما قلنا كاين الكاشيري، كاين النوار، كاين البلو رويال. قريب يهضر هذا البلو رويال يقول لكم اجي وعافاكم ديوني ما تخليونيش هنا. كاين الموطارد، كاين الماغون، كاين السيال، كاين لورانج بريك. 100,000. تجيب شي حاجه يسكرينيها، نرى الاشاره. نمره التليفون كاينه في اسفل الفيديو وما فيها باس نذكروها، اللي هي 06 67 43 60 36. الواتساب في اي وقيته راه تنجاوبوا فيه، واللي خصاتو شي حاجه راه تنديروا ليفريزون المغرب كامل. 100,000 مرحبا. شيماء غادي نكملوا لهم الكساوي. مازال الموديلات ديال الكساوي مازال ما وريناكم حتى الربع الموديلات اللي عندنا، ولكن قلنا الموديلات ديال الكساوي طوال مازال ما سالاوش، غادي نرجعوا لهم باش ما نخليوش الموديلات الاخرين عاوتاني البنيتات اللي تيلبسوا داكشي قصير نوريهم الموديلات عاوتاني جداد. كاين هاد القميجه هادي ناضيه سامبل من اللور، لي كولور ديالها موجودين. لي طاي ديالها من 36 حتى ل 40. هادي ديجا جبناها وعاودناها طلبوها لي كليون. فيها هاد لا كولور، فيها البلو رويال، وفيها الباج ديالها. كاين هاد الموديل هذا ديال شانيل تويب ناضي، موديل جديد. لي كولور ديالها هما هادو. كاين هاد لا كولور هذا، كاين هذا اللي داخل فيه النوار، وكاين هذا اللي داخل فيه السومو، وكاين اللي داخل فيه هاد الغوز فوشيا. يعني كاينين 4 ديال لي كولور. لي طاي من 36 حتى ل 40. كاين بلان اخر، سميجه اخرى سامبل، لي بتي بوش في الصدر، في هاد الغي هذا من الفوق، توب ديالها كريب، في هاد لا كولور هذا اللي هو كري، وداخل فيها هاد السيال هذا لو بلون مع السيال، ولو بلون مع لو كري. كاين هاد السميجه اللي كتلبس بالنسبه لي مونج 3 كار، جي فيها هاد الشبيكه هادي كتبان،
شي حاجه مختلفه، شي حاجه تنحاولوا نجيبوا شي حاجه مختلفه باش ما يكونش كلشي بحال الا كنتي كتشابه يعني ما كاينش شي حاجه جديده. فيها الموف عفوا، فيها هذا الموطارد هذا، فيها هذا الفيغ هذا، فيها السيال، وفيها هذا البلو غوا ولو بلون والغوز. كاين هاد لي فيست هادو لي طاي ديالهم 38 حتى 42 لا كولور. كاين هاد الموف، كاين هاد الصفر بارد، كاين لورانج بريك والموطارد. كتلبس ما طويله ما قصيره، ما كتجيش طويله بزاف وما كتجيش قصيره، كتجي اونيك سامبل. قول لهم بلي راه ما فيهاش العقيدات كتسد زعما، راه غير الحزام. وبالنسبه لهاد العقيدات هادو تيجيو غير ديزاين ديالها كتجي كتسديها بالحزام، هادو غير ديكور. وكاين هاد السميجه هادي ناضيه ما طويلاش ولكن قصيره، لي طاي ديالها كتبدا من السمول حتى للال حتى لارج. وكاين نخليكم معنا كاين واحد الموديل اخر حتى هو بهذا الشكل هذا، فيها لو بلون فيها الموف، لي طاي سمول ميديوم. شنو نوريهم اش ما اقترحي عليا اختي؟ صافي رجع لهم عاود شويه الكسيوات. سيري يا نتما. وكاين هاد الكسيوه من جديد ناضيه، فيها هاد الباج ديالها سميطة في الكحل، جايه بسميطه، وكاين فيها هاد البيستاج هذا، هادي عاوتاني سميطة الصفر. كاين هاد الغوز، كاين الموف ديالها، بلو سيل والنوار. هادي زوينة كتجيب فرفارة لتحت ياك جواد. كتجي في الفريفر هاد جوج طبقات، الثوب ديالها كريب نازل مبرد. البصاله ما نعاودلكمش، ما نهضرلكمش على البصاله، ما نهضرلكمش على البصاله. اليدين فيهم لي مونش كيجيو بهكا بهذا الشكل، بهذا اللاستيك هنايا كيجي باش تجي مفيني، شي حاجه مختلفه على صدافه ولا راكي عارف. جوج ثلاثة. شيماء هذا موديل مختلف شي شويه، دير البال الكول كيفاش داير، يقدروا يلبسوا جاي كول باطون، كيتلبس كول باطون، وبهاد السميطه هادي شوف توب كما قلنا لكم كما العاده، توب كريب نازل صيفي ياك. لي كولور موجودين، كاين هاد الفيغ هذا، كاين هاد لو بلون، كاين البلو ماري، حاجه مختلفه تماما على الموديلات اللي كيديروا في الصيف. وكاين هاد البلو روا، وكاين هاد البيستاج هذا. زوينة هادي. كاين هاد الموديلات شيماء ومتتبعينا، كاين هاد الموديل هادي ما هذا فيهاش حتى هو فرافر، هادي سامبل. رائع. كاين هاد الزيتي ديالها، وكاين الباج. الباج هو زوين. هادو صحاب الدريرات كيجيو معاهم كيحمقوا. كيجيو ناضيين شيماء، عرفتي شتي البارحه ديال اللي ناضيه. وكاين هذا موديل اخر، هادي زوينة. هاد الخطره اختلفوا بهذا الشكل هذا، داروا فيه هاد الشوشة. الشكل هذا شوشه، وداروا فيه الحزيمات في الجناب هنا بهذا الشكل هذا، جوج عوض ما يدير الحزام كامل. كيجيو حزيمات في الجناب كاين فيها الموف، كاين فيها هاد البيستاج هذا، وكاين فيها هاد الصومو زائد الباج. لي طاي ديالها شيماء كيبداو من 38 حتى 48. لي طاي لي كرون طاي كاينين، لي كرون طاي ما بقاوش الناس لي كرون طاي عندهم مشكل، لي طاي كاينين. مازال غادي نوريكم سريولات كرون طاي، مازال غنوريكم سميجات كرون طاي، ومازال عندنا الجديد في كسيوات كرون طاي، وكاين حتى جليليبات كما قلنا لكم. 100,000 مرحبا. كاين هاد الموديل شيماء تيجي بهاد لي فلور هادو، ما فيهاش الحزام وما فيهاش لاستيك، زوينة. جايه فيها تويشه مختلفه شويه على الموديل. هاد اللعيبه ما فيهاش في اللور، فيها غير القدام. لا غير القدام. ولي طاي فيها من 38 حتى 48. خليكم معنا، خليو الجديد، مازال ما ساليناش الجديد، مازال ما بديناش الجديد. كاين تويشيات واو، كاين تويشيات واو. ندخلوا معكم لي سوميج ونعاودوا نرجعوا للكساوي ونعاودوا نرجعوا للتويشات القصار، ولكن خليونا في الكرون طاي ديال السوميجات.
الناس اللي تيعانيو من لي طاي 52 54 56 من 38 حتى 52 56 كاين هذا الموديل هذا سامبل من اللور بلو سيال لو بلون يجي القدام قصير بلو شويه رويال. واللور طويل. كتلبس اوفر سايز و كرون طاي بالنسبه للطول ديالها من تحت الركبه شي شويه نوار مارون والمونطارد والبيستاج. خليكم معايا كاين الجديد. هذا الموديل ديجا خدمنا فيه ولكن طلعوا طلبوا الكليان حنا راه الاشاره داكشي اللي طلبها الكليان حنا معاه راه الاشاره ناضيه قميجه ناضيه سويميجه في المستوى فيها البلوسيال لي طاي كيبداو من 38 لي طاي كيبداو من 38 حتى 48 في هذا الموديل هذا تيجي تحت الركبه بلو رويال نوار بيستاج صفر صفر بارد عليه. صفر بارد عليه والفيغ او بلو ماري والمارون من تحت الركبه لي طاي من 38 في هذا الموديل حتى ل 48. ورجعنا لكم موديل اخر حتى هو فيه لي كرون طاي من 38 حتى ل 52 وكاين فيه هذا الفيغ او وتيجي من تحت الركبه التوب ديالو كريب نازل بارد فيه هاد الجويبات هادو مختلف شويه على لي سوميج قربيهم الجويبات شيما ها هما مربينين. وكتلبس حتى هي اوفر سايز. لا كولور ديالها فيها لا كولور فيها هاد القهوي هذا وفيها النواغ ديالها المارو والنواغ والفيغ او. خليكم معنا ورجعنا لكم موديل اخر كيجي فوق الركبه شويه. هذا ماشي موف ماشي غوز ماشي كالشيري الشيري فونسي هذا شي زعما. لي طاي ديالها هادي كتبدا من 38 ل 44 ما فيهاش 46 ما فيهاش 48 هادي حدا حد 44. لي كولور ديالها البلو رويال في هاد الفيغ هذا لورانج بريك لي طاي من 38 ل 44 كتلبس حتى هي اوفر سايز الموف الباج السومو. هاد الفيغ هذا ملكي وكاين هاد الفيغ هذا الفيغ او. وكاين هاد السميجه هادي كتلبس قصيره فوق الركبه ماشي فوق الركبه فوق الركبه هادي كتلبس مع لي بونطالون واسعين ولا لي جوب فيها هاد البتي بوش هذا جاي سامبل توب كريب كيجيو كتيفات هابطين. تجي كتيفات كتجي اوفر سايز كتيفات تيجيو نازلين فيها هاد لاكولور هذا فيها نواغ شيما وفيها هاد الفيغ هذا وفيها هاد لورانج بريك صراحه كتجي رهيبه في اللبسه ديالها. شيما جينا لكم سميجه قصيره كتلبس مع لي بونطالون طاي اوت كتلبس اوفر سايز ديال بصح فيها هاد لاكولور هذا فيها لو بلون فيها هاد الفيغ ملكي فيها هاد الفيغ هذا بارد شويه وفيها سيال فيها الموف زوينه وفيها لورانج بريك. هاد الكولور الشكل. ديالها لي كولور ديالها ناضين لا طاي ديالها كيبداو لي طاي كيبداو من 38 حتى ل 42. هاد الشكل مثلا يقدر يجي مع با تليفون. يجي مع با تليفون يجي مع سليم يجي مع اي حاجه. المهم الاهم ملي كتبغي السميجه كتبغي بونطالون طاي اوت فهمتي هذا هو الاساس كتجي رهيبه في اللبسه ديالها. خليكم معنا كاين الموديل الثاني ديالها انا معكم بلاش كاين الموديل الثاني ديالها هو هذا زايد عليه بهاد الفرفارات هادو بهاد الشكل هذا راه كي اورانج شوف، كيبان شوف، هنايا شوف. شويه مفتوح. انه الخفاش يا ساده كاين هاد الغوج هذا رهيبه في اللبسه زوينه ديالها زوينه. وكاين الباج ديالها وكاين هاد الفيغ هذا وكاين نواغ وكاين هاد الصومو
زوينه. انا صراحه الله المشاهدين انا والله تعيت مازال بلا غدا. الموديلات مازالين كثار، نتوما عزاز علينا وعزاز على القلب. نتمنوا تشتركوا في القناه وتشجعونا وتشجعوا هذا المحتوى هذا باش ديما حتى حنا نواصلوا وديما يوصلكم الجديد. و100 الف مرحبا. 3. وكاين هذا الصالوبيت هذا ديجا خدمنا فيه وطلبوه كما قلنا لك اليوم. لي طاي ديالو من 38 حتى ل 42. فيه لو بلون فيه لو نوار كيتلبس كول باطو. الثوب ديالو التيسي ديالو كريب البلو مارين كاشيري والمارون. جواد كيجي طويل بزاف ولا قصير؟ لا تيجي طويل بالنسبه للبونطالون ديالو كيجي طويل. وبالنسبه لهنا كيتلبس كول باطو. فاش نقولوا كول باطو يعني بهذا الشكل هكا السميطات كيجيو من هنا. كاين هاد السالوبيت كيتلبس حتى هو اوفر سايز رائع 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 في اللبسه. سامبل ديسو ناضيه في هاد لا كولور فيه المارون نوار البلو رويال ناضي في اللبسه ناضي. صح. كاين حتى هذا شيماء تيجي غير في النوار كيجي مشبك في الظهر. تيجي شبيكه من الفوق قدام واللور. لي طاي ديالو ستوندار كيجي السوق بالحزام. ديالو كريب خفيف نازل بارد كيجي بالحزام من القدام. فيه هاد الزواقه في شبيكه وفيه هاد الزواقه هادي دو موديل اللي كاينين فيه. لي طاي كما تنقولوا ستوندار. 100 الف مرحبا. كاينه التونيكا هادي كتلبس كول باطون تلبس قصيره كتلبس مع لي معسره ولا بونطالون طاي اوت. اوت. فيها لو بلون وفيها لو نوار هذا وفيها واعر. لورانج بريك. هادي شويه كبيره على الاخرين، هابطه شويه. هابطه شي شويه وي. طيب. ورجعنا لكم سميجه توب كريب هاد الموف لي طاي واعر. 38 حتى 48. طول من فوق الركبه. التيسو ديالها بارد. وريهم لي ديدات جواد. لي مونش كتجي بهذا الشكل هكا هاد كتلبس 3 كار ماشي لي مونش 3 كار. رائعه في اللبسه رائعه رائعه رائعه. هذا الظهر ديالها هذا القدام. لي كولور اللي فيها هذا الفيولي هذا فيها هذا الموف بارد فيها لورانج بريك فيها هذا الصفر بارد. كاين فيها لو بلون وكاين فيها البلو رويال مارون والنوار. فيها فصاله رهيبه. واللي عجباتو شي حاجه للتذكير فقط يسكريني الواتساب اسفل الشاشه. 100 الف مرحبا نجاوبكم اي وقيته. لي طاي لي كولور لي بخي اي حاجه جاتكم على البال حنا راه الاشاره. 100 الف مرحبا. شي مع هاد الخطره ديال لي تي شورت كرون طاي ولي مونج 3 كار. اي موديل مشاهدينا اللي وريتو كاين فيه لي كولور ديالو. ما قدرناش نبينوا اللوان ديال الموديلات كاملين غياخذوا منا وقت طويل. دونك هذا فيه لي كولور ديالو. لي طاي هادو هي الكرون طاي ولي مونش كيتلبسوا 3 كار. مشاهدينا سميجه واحده اخرى لي طاي ديالها كيبداو من الميديوم ولا من السمول حتى الاكس لارج. فيها كولور واحد هو هذا. التيسي ديالها بارد ما طويلاش بزاف ما قصيراش. اللور ديالها سامبل. وكاين حتى هذا الموديل هذا كيجي طويل حتى الركبه. لي طاي ديالو كيبداو من 38 حتى ل 48. كتجي فيها هاد الكول في يجيو فيها تضيفات في لي مونش. لي مونش ماشي 3 كار ولكن بلي مونش. فيها الموف فيها الموطارد فيها النوار فيها البلو رويال وفيها هاد البيستاج. مرحبا. رجعنا لكم موديل اخر كيتلبس اوفر سايز. لي طاي ديالو من 38 حتى ل 48 حتى هو. جاي بهذا الشكل هذا من اللور. هذا صراحه شي ما لبسوا الكرون طاي تيجي واو ولبسوا البتي طاي تيجي واو. كل واحد ولو شارم ديالو كيفاش كيجي. في هاد لا كولور هذا في البلو ماري في الغوز مونتارد لورانج والمارون. كتجي حد الركبه بالنسبه للطول ديالها. ودابا غادي نوريكم الجينات اللي جاو.
جينا بعد السيريات اللي جاونا غادي نشاركهم معكم، ولكن كاين موديلات واحد اخرين. كاين جينات سليم، كاين بوي فريند، كاين كرون تاي، كاين بتي تاي، كاين لاطوال، كاين توب، كاين جميع الموديلات باشكالهم. الا جينا نوريكم الموديلات كاملين ثقوا بيا هنا غادي نجلسوا، ما غاديش يتسالى هذا الفيديو هذا، واخا راه درناه ديجا طويل، ولكن غادي ناخذ معكم مقتطفات من الجديد، من التويشات اللي تحطوا هذا الصباح هذا. كاين هذا ليفيس سليم سامبل، كاين هاد بوي فريند زارا تا هو بعقلو. اللي بغات تقاطع راه كاينين موديلات ديال التقاطع، كاينين في ساموراي وكاينين في بوي فريند عادي. 100000 مرحبا. الكرون طاي في النواغ، الناس ديال 52 54 الكرون طاي في النواغ كاين حاضر بقوه. كاين هذا سليم رائع تا هو زارا، لي بري ديالهم روعه روعه روعه. يتواصلوا معايا على الخاص، انا راه الاشاره ديالكم. كاين هاد زارا جاي من الفوق سامبل، وجايين في هاد لي زيست خاص من التحت بهذا الشكل هذا. عطيتينيش الراي ديالك في هاد السروال هذا زوين عجبني، داكشي لقيتني كنشوف ضاربه سكته، شفتي وانت تسكتي. الستيل ديالك شيما. وي. وكاين عندنا واحد بوي فريند، ناس ديال التقطعات، بوي فريند ساموراي، هادي كتجي قطعه في الركبه قطعات. شيما. هذا سولونا عليه. كولور رائع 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 في اللبسه ديالو. ما عندناش الوقت، ما كرهناش نلبسوا لي مانكان، نوريكم لي موديل كاملين في لي مانكان باش يبانوا اكثر. لي طاي هاد الموديلات اللي وريتكم تيبانوا لي طاي من 38 حتى 44. وبالنسبه للنواغ اللي وريتكم بونطالون نواغ فيه من 38 حتى 52 حتى 54. كرون طاي حاضر بقوه هاد العام. 100000 مرحبا. نزيدو نوريكم لي تيشورت، كاينين عندنا لي تيشورت واو، لي تيشورت ناضيين ديال البنيتات الصغار من 14 عام حتى ل 20 عام حتى ل 20. المهم كاينين موديلات زوينين. عطيونا دقيقه احنا معكم. كما قلنا لكم لي تيشورت طاي اوت بهذا الشكل هذا، لور سامبل تويب رائع مبرد. لي كولور ديالهم هما هادو نواغ، روج، موطارد، مارون، لو بلون، الموف والسيال. كاين موديل اخر بهذا الشكل هكا سامبل من اللور، لي موتيف زوينين، لي كولور حاضرين بقوه، الروج، النواغ، الباج، البلو رويال. كاينين موديلات واحد اخرين. لي موتيف واعرين ديال الوقت اخر ما بهذا الشكل هكا. لور ديما سامبل، لي كولور ديالو الروج، النوار، لو بلون عفوا، الموف، الفيغ والنوار، لو بلون. موديلات الشيماء نضا. كينزو هذا كيجي زوين. لي كولور ديالو مارون، بيج، نوار، فيغ، لو بلون والروج والسيال. وكاين حتى هذا الموديل هذا ديجا خدمنا فيه وعاودناه، ديجا خدمنا فيه للتذكير فقط، ديجا خدمنا فيه وعاودناه لي كليون ديالنا اللي كيطلبوا. كاين فيه بهذا الشكل هكا جاي تيتلبس تاي اوت، وفيه هاد لي تريك بهذا الشكل هذا. لي كولور ديالو لو بلون، لو نوار والسيال، 3 كولور. كاين هذا الموديل هذا اورانج، تا هو طاي اوت. لي كولور ديالو فيه 3 كولور، الفيولي،
موف ونوار ولو بلون. مشاهدينا مازال كاينين موديلات ما نوريكم، مازال كاين تويشات، ما كملناش الكساوي، ما كملناش لي بونطالون، ما كملناش السوميجات، وكاين عندنا الجيلبات حتى هما جداد واعرين، ولكن الوقت باش نوصلوا لكم، الوقت باش نوريكم كل شيء هو اللي ما كاينش. تنعتذروا مره واحده اخرى. ما كرهناش نوريكم موديلات كاملين، ولكن مزاح من الوقت. شيماء وريهم عافاك اخر ارتيكل هو ديك الجليبه اللي حداك، بقات فيا باش نمشيو ما نوريهاش ليهم. لي كولور ديالها كاينين، راه الاشاره لي كولور ديالها ولي طاي راه الاشاره، والتوب ديالها كريب، كتجي زوينه. طريزه فيها ناضيه، ولي طاي ديالها حجرات. كيبداو من 38 حتى ل 50. شيماء ما بقاش الوقت، ما كرهناش نزيدو لكم، وكما قلنا لكم لي كليون ديالنا ما بقاش الوقت، ودابا كنخليكم على بركه الله، وتنتمنى لكم عيد مبارك سعيد بالصحه والسلامه وراحه البال، وشكرا على الدعم ديالكم، وبلا بكم ما كاين والو. يلا باي باي.